السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم هيام علي من قناة إبداعات فنية. النهاردة هنعمل شكل جديد برضو باستغلال تدوير خامات باستخدام الأزايز. النهاردة هناخد الإزازة الكبيرة بتاعة البيبسي، هقص بس الجزء اللي تحت ده، هقص الجزء ده. وهقص الجزء اللي فوق. يبقى انا قصيت الجزء اللي تحت والجزء اللي فوق، مش محتاجاهم دلوقتي. هطبق من تحت اهو. انا كده طبقتها اهي. هاجي بالقلم الماركر هنا من عند الخط ده، وهرسم الناحية التانية. كده ادتني شكل السمك اهي، واضحة. هبتدي اقص الخطوط اللي انا عملتها. هقص الديل، فكرة سهلة اي حد ممكن يعملها. هقص الناحية التانية. انا كده قصيت الحاجات اللي ملهاش لازمه اهو، ادتني شكل السمك. طبعا ما ننساش ان احنا هنعمل لها البق بتاعها. يبقى 7 صغيره كده اهو، من فوق ومن تحت، عشان تدينا شكل البق بتاع السمكه. تمام كده، ادي شكل السمكه بتاعتي. النهارده انا اللي هستخدمه ايه؟ هستخدم الكاويه بس اهي.
هبتدي ألحم هقفل كده وابتدي ألحم الجزئين مع بعض. بيتلحموا معايا بمنتهى السهولة. مركزين معايا، انا بلحم كده ايه الظهر مع الوش بالكوي. طبعا احرص وانا بشتغل عشان ايدي ما تتلسعش، واكد ان الظهر والوش معايا بحيث ان ايه ما تفكش مني. نقفل هنا من عند الزعنفة الاول. هتأكد انها كلها اتلحمت اهي من غير ما اعمل فيها اي حاجة، بانت انها سمكة اهي. تمام. هبتدي بقى اعمل الزخرفة. هاجي للجزء بتاع الديل وهبتدي اعمل التهشير بتاع الديل اهو بالكاوية برضو اهو. بس ما اسيبش عليها الكاوية لغاية ما تخرمها. يا دوبك بعمل تأثيرات كده بس اهي. الناحية التانية يا دوبك كده خطوط وانا ماشي اهي. تديني احساس ان ده الديل. هاجي الجزء اللي في النص ده هحدد هنا كده اهو اهو، وهبتدي اعمل قشر السمك.
واضحة في الكاميرا اهي. هاجي هنا عند الزعنفة الجانبية اهي، هعمل برضو خطوط كده جنب بعض. الناحية التانية ممكن الجزء اللي في النص ده اديله كده نقط خفيفة اهي بالكاوية تديني تأثير. هنا لو ملاحظين ان الازازة اصلا فيها تموجات اهي، لو بصينا فيها تموجات كده، همشي عليها بالكاوي، يبقى انا برضو استفدت بالايه الزخرفة اللي على الازازة، بس بسرعة وانا ماشية عشان الازازة طبعا ضعيفة تتأثر بالمكوى اهي. ما فيهاش اي صعوبة. تمام كده اهي، ده كده ايه الوش اهي، انا خلصت كده. هكمل الظهر بنفس الطريقة. انا كده عملت الوش والظهر اهو بنفس الطريقة، وركبت لها خرزة انها العين. هاجي بقى من تحت جزء من الازازة من تحت من فوق، هبتدي اركبها كده عشان اعملها قاعدة. هفتح لها فتحة برضو بالمكوى نجربها، اخليها تخش يعني عشان ايه محتاجش ان انا ادبسها او اي حاجة. ادي شكل السمكة بعد ما خلصتها اهي. اهي عملت لها القاعدة، ممكن من تحت القاعدة تبقى لون تاني زي ما انا عملت السمكة دي اهي، عملتها باللون الاخضر وحطيت شوية حشائش كده، اديتها شكل ديكور حلو. ايه رأيكم في الفكرة؟ اهي السمكة اللي احنا عملناها مع بعض، ركبت لها جزء شفاف بحيث انها تتحط كده على ترابيزة على اي حاجة. ممكن كمان اركب لها وحدة اضاءة، ممكن اهي بتاعة الفوانيس
لو انا عملتها كده اهو. لو عجبتكم الفكرة ما ننساش بقى اللايك والشير عشان يوصلكم كل جديد. دي شكل السمكة بعد ما خلص. قد ايه شكلها رقيق وجميل جدا ومش مكلفة، هي دوبك ازازة حاجة ساقعة. يا ريت كلنا نتعلمها ونعلمها لولادنا. كده السمك بعد ما عملت له اخراج وعلقته. اذا عجبكم الفيديو يا ريت بقى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس واللايك والشير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.